الحكاية تاع اليوم تخلع. هيا نانا عزيزتي اللي يخاف ما يتفرجهاش، يعني قلت لكم ما تقولوش نانا ما قلتلناش. هيا روحوا طفيوا لي ذاك الضو واربحوا ساميو نانا منا كيما موالفين. كان يمكان في قديم الزمان واحد العائلة لاباس عليهم، الأم والأب، هيا واحد 3 ولاد ولا 4 والله ونعم بالي أنا. هيا كانوا عايشين في واحد الدار تهبل كبيرة جاية في وسط الشجر، وعندهم piscine صغيرة هكذا، ولاباس عليهم أنا عزيزتي. يشتيو بعضاهم عائلة كيما نقولوا سعيدة على الكيف. وذيك الدار جاية في بلاصة الناس كل تتمنى تسكن فيها، وعندهم جيرانهم واش هو الديار جايين شوية متباعدين على بعضاهم، قاعد كل دار قدامها بزاف الشجر. هيا مالا أنا عزيزتي لاباس لاباس، الناس كل عايشة مليح. حتى نوي واحد النهار كانت النو تصب والناس كل راقدين، جوية 3 نتاع الصباح هكذاك. وش نقول لكم، كانت السما فيها الرعد والبرق وكل شيء، والنو كانت خيط من السما أنا عزيزتي. حتى ذوك الجيران سمعوا واحد 4 رصاصات جايين من هذيك الدار. هيا ذوك الجيران تخطفوا كل خرجوا قدام ديارهم وقدموا منين راهو جاي هذا الصوت، منين جا هذا الصوت، حتى نلقاو هذا الصوت هذا خارج من الدار الفلانية. ينوضوا تلموا عند الدار، هيا وعيطوا للبوليس. هيا وكي جاو واش لقاو الطفل الكبير اللي في هذيك الدار اقتل امه وباباه وخاوته، تيرا عليهم اكل على 3 نتاع الصباح. والحاجة اللي حاروا فيها الناس ولا بوليس، هيا كي دخلوا واش لقاو هذوك الناس اللي المقتولين العائلة هذيك الكل بنفس الطريقة، كشغل في فراشاتهم وراقدين هكذا على وجوههم، السما وجههم هكا في المخدة ومكسلين ويديهم هكذا اللورا ومتير عليهم بالرصاص ميتين. حكموه la police، بداو يسقسيو فيه واش كاين، كان غير يقول لهم هما اللي قالوا لي قتلهم، هما اللي قالوا لي قتلهم، هما اللي قالوا لي قتلهم. قالوا له شكون هما؟ قال لهم الشياطين. هذا قالوه بل ولا كش ما راهو يشرب ولا ما على باليش. المهم انا عزيزتي من هذيك الحكاية هذيك الدار وهي مهجورة، واحد لا سكن فيها وواحد لا زاد قرب عندها، بقات لا مهجورة حتى الحشيش دار عليها. حتى وين واحد النهار كانت واحد العائلة من الاب والام وعندهم 2 بنات وعندهم كلب، جاو من مدينة واحدة اخرى. الاب كان يخدم طبيب، يخدم في تما يشرح الموتى كيما نقولوا، يحلهم يشوفهم باه ماتوا. هيا كانوا فايتين من ثم عجبتهم هذيك البلاصة، زمان طيح عينهم على ذيك الدار وحاطينها للبيع. عياو حوسوا هيا لقاو السمسار هذاك، بداو يقولوا له كيفاش هاد الدار كيفاش هاد الدار ومنا ومنا ومنا. هذاك السمسار حكى لهم الحكاية، قال لهم ها واش صرا في هاد الدار، ها واش صرا في هاد الدار، ورضوك واحد لو فاهم واش صرا فيها. بصح هذيك العائلة الراجل والمراة هذيك عجبتهم بزاف بزاف هذيك الدار، وقال لك في وقتنا هذا ما نلقاوش دار باهيه ورخيصه كيما هذه، مليحة الدار هذيك كبيرة بزاف وجاية في بلاصة مليحة، وكيما قلت لكم عندهم piscine وعندهم لصقوا فيها غير باش يشريوها فرات. قال لك هذه فرصتنا باش نكسبوا دويره كيما هذه. هيا باش ينوضوا يديروا، ناضوا شراوها نانا عزيزتي. هيا واحد يومين ولا 3 ايام جابوا حوايجهم ودخلوا المفتاح في ديك الدار. هيا ودخلوا لقاو كل شيء مغطي بالدراوات. من نهار ماتت هذيك العائلة الاولى واحد لا زاد دخل فيها، يعني حتى حوايجهم تاع هذيك العائلة اللي ماتت لقاوهم هكذاك، فراشاتهم و les cadres تاعهم وتصاورهم فوتاياتهم كل شيء مغطي بالدراوات بويض خلاص، والحالة معبيه بالغبره والخباله تاع العنكبوت. هيا نوضوا شافوا في بعضاهم، خلاو بنيتهم يلعبوا، وبدات المراة والراجل ينظفوا وعندك هذاك الكلب نتاعهم ملي جاو لهذيك الدار وهو ينبح، ما حبش خلاص يسكت هذاك الكلب. ها بداو ينظفوا فيها، هذيك المراة قاعدة تنحي في الحوايج وفي الفراشات هذاك القدم، وقاعدة تخرج فيهم لبرا باش يبدلوا الفراشات نتاعهم. وهذاك الراجل لم اللوح وهذوك الحوايج اللي ما يحتاجهمش وهبطهم la cave نتاع هذيك الدار. جاية لتحت هذيك la cave. هيا هبط لقى السكاليات هذوك يهبطوا لتحت، هيا والظلمة لا في هذيك la cave. شعل الضوء ولقاها مغطيه كل شيء بالطراوات ثاني بويض. بدا ينحي هكا في الحوايج، قال انا دوك نخرج كل شيء ما نحتاجوهمش الحوايج تاع الناس هذو ماتوا على رواحهم، هيا احنا نخرجوهم ماشي مليح. حتى نطيح عينو على واحد الكادر عجبو، مع شافو عجبو، قالك هذا الكادر هذا يكون غالي، مرسوم فيه واحد المرأة، مرسوم باليد، تما مرسوم باليد وباين باللي غالي، مرأة طويلة بصح عينيها ما كانش ما يبانوش، هذيك المرأة اللي مرسومة في ذاك الكادر. هيا وكي هزو الكادر هذاك على الحواشي كان ماضي بزاف، قاسلو صبعو هيا جرحو، وكي ساح الدم تاعو ساح على هذاك الكادر اللي لقاه. بقى غير يتفرج في هذاك الكادر عجبو مات عليه، ينوض باش يدير، قال هذا نعلقو في البيرو نتاعي. ينوض هذاك الراجل خرج هذاك الكادر من la cave وطلعو داه للبيرو نتاعو، خير chambre صغيرة ودارها مكتب نتاعو، هو قلت لكم يخدم طبيب على روحو، فيها حوايجو وكتاباتو والواقي نتاعو وحوايجو، علقو ثم وخلاه. المهم كملوا نظفوا هذيك الدار وكل فاتوا واحد 3 ايام ولا 4 هما غير يخرجوا في الحوايج وينظفوا فيهم. هيا النهار اللي كملوا فيه قال لك نديروا عشاء هكذا عائلي نحتفلوا، داروا هكا الشوا جهة la piscine هذيك وبداو يتعشاو، وهذاك الراجل باباهم قاعد يشوي لهم وكلهم فرحانين، هذوك الزوج بنات هما وامهم وباباهم. هيا ما نعرف كيف هذاك الراجل هكا طلع راسو للطاقة نتاع البيرو نتاعو، هيا يشوف في ظل كحل يطلع عليهم من هذيك الطاقة، بقى هكذا يشوف ويأكد باللي صح راهو يشوف في هذاك الظل، حتى يسمع في صوت مرته قالت له واش بيك وجهك وصفر، قالها والو والو، قالها راني غير تعبان، قالها انايا نطلع، قالها انا خلاص كليت شبعت، قالها نطلع، قالها غدوه خدام، قالها نطلع نروح للبيرو نتاعي، قالها نوجد شوية وراقي نتاعي كل، قالها نفرز اموري ومن بعد نجي نرقد، قالها يعني دوك نلحق عليك. هيا طلع للمكتب نتاعو، حل ذاك الباب وحس باللي كاين البرودة في هذاك المكتب هذاك نتاعو. كي دخل بقى غير يتفرج في هذاك الكادر، يتفرج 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 زمان، ويحس بالهفه وراه، ومن بعد يسمع في صوت امرأة قرب له خلاص في ودنه وعيط له باسمه. هيا التخطف كي دار وراه ما لقى حتى واحد، ومن بعد توله للساعة لقى قريب يطلع الفجر، تما قريب يطلع النهار. قال واه، قال شحال عندي، قال هذا وين طلعت من العشاء، جيت نوجد وراقيه شحال عندي من اللي طلعت. لقى روحو كان يتفرج في هذاك الكادر بلا ما يحس بالوقت. هايا مالا غدوه من ذاك ناض فطر عادي، راح يخدم للسبيطار، لقاوه قالوا له يا الطبيب راك عندك ميت لازمتك تشرحو، او يستنى فيك. راح لهذيك البلاصة وين يعيطوا لها اللي يشرحوا فيها الموتى، لقى هذاك الميت هكذا مكسل، وشوية من الموتى الاخرين ثاني جابوهم جدد باش يستناو يشوفوهم باه ماتوا. بدا قد يحل في هذاك الميت هكذاك، وفي وذنه غير هذاك الصوت اللي سمعوا بهذيك الليلة تاع هذيك الصوت تاع المراة، وقاعد غير غايص يحل في هذاك الميت وما كانش خلاص على باله واش كان يقول زمان، ويحس بالبروده وراه. هو قد دار وراه يا لميمه يا واش يلقى هذاك الميت اللي كان يشرح فيه والموتى هذوك اللي كانوا ثم معاه في هذيك المشرحه، لقاهم هكا متقعدين هكذاك عرايه ويقولوا له اقتلها اقتلها، راهي باغية تبعدنا عليك على مرتو. قالوا له اقتل مرتك. هيا حتى انتصرع مسكين، ما فاقش خلاص، ما جاب حتى خبر. زمان ويسمع في الصوت تاع اللي يخدموا معاه في السبيطار، قالوا له يا فلان واش بيك؟ قال لهم والله ما على بالي، وقيله طاح لي السكر بالله. قالوا له واه، قالوا له وقيله راك غلبان، قالوا له على بالنا بلي حلت لدارك جديدة وكل يكون شي غلبت بزاف، قالوا له دي 3 ايام تريح فيهم. هيا راح يربح في هذيك الطريق، يمشي وغير غايص ويفكر غير في هذاك الكادر وفي هذاك الصوت، ويفكر في مرتو باللي زعما هي العدوه نتاعو. وصل للدار، حطت له مرتو العشاء، بدات هكا تضحك معاه وتحكي معاه. قالت له حقه، قالت له راني اليوم دخلت للمكتب نتاعك باش نمسح الغبرة. قال له واش حكاية هذاك الكادر هذاك اللي لقيته؟ قالت له لحمي الشوك منه ما عجبنيش خلاص. شاف فيها قال لها انا عجبني هذاك الكادر. قالها وماذا بيك من اليوم ما تزيديش خلاص تدخلي للمكتب نتاعي. قالها انا نمسح الغبرة. شفت فيه قالت له يا راجل وش بيك؟ قالت له من الوقت انت تقول لي هكا. قالها من اليوم. وناض خبط هذاك الصحن وطلع للمكتب تاعو. هاي يقعد يتفرج في هذاك الكادر، يتفرج زمانك ويجي ريح قوي يحل هذيك الطاقة ويطيحوا الحوايج هذوك اللي فوق البيرو ويتكسروا، هو ينوض يجري هكا تخطف باش يروح يقفل الطاقة. زمان يا لميمه ويدور وراه، سمع اسمه يدور وراه ويلقى المرأة هذيك طويلة ويديها طوال يتكركروا بظفارها طوال وعينيها ما كانش خلاص وسنيها ثاني ما كانش. قبل ما يهضر اي كلمة قدمت عنده خلاص، حكمت له وجهه وخبشاته هكذا بظفرها في وجهه. قالت له لازمت لك اليوم تقتل مرتك، راهي حابتك، حابة تبعدني عليك. ينوض هو هكذا كيمشي طول هذيك la cave، يهز الشاقوره ويطلع طول عند مرتو فوق ال chambre، راح يهز قد يده ويفكس لها راسها ويصوني غفاي. طلع النهار طاحت من يدو هذيك الشاقوره وبقى يشوف واش راني ندير. هزت مرتو راسها قالت واش بيك انت واش راك دير؟ قالها ما على باليش، وراح يجري للدوش وخلاها. ناضت هذيك مرتو مسكينه ما هي فاهمه فيها والو، هبطت لتحت باش توجد الفطور نتاع الصباح في الكوزينة، وتنوض بنتها الصغيرة تبكي. قالت لها يا ماما راني ما رقدتش خلاص البارح. قالت لها وعلى ما رقدتيش يا بنتي؟ قالت لها المراة الطويلة راهي ما خلاتنيش خلاص نرقد. قالت لها في الليل تنحي لي الغطاء وتخبش لي رجليا بظفارها. هيا ميمتها هذيك كي تولهت مع رجلين بنتها لقاتها من تحت كل مخبوشين. تروح تجري تطلع للدوش باش تعيط لراجلها ما تلقاهش. هبطت تجري لتحت لهذيك البرا وين ال piscine وكل تعيط لراجلها تحوس عليه تحوس عليه. هيا دارتو غدار واش تلقى؟ تلقى هذاك الكلب مسكين راسو طاير وكرشو هكذا محلولة ميت. قتل الكلب نتاعو. ولات مسكينه زهقت فرد زهقه وطلعت راحت تجري عند بنياتها مسكينه، لمتهم هكذا غطاتهم غير بالغطاء بالزبر هذوك وحشاتهم في الطوموبيل. قالت لهم اقعدوا هنايا ذاك نجي. عيات تحوس على راجلها تحوس على راجلها. طلعت لهذاك البيرو الفوق، هيا واش تلقى؟ تلقى راجلها على ركايبو وهز الموس ويسلخ هكذا في لحمه، ماهوش خلاص حاس، يسلخ في لحمه ويشوف مع هذاك الكادر. تنوض تجري تهز الدرا وتغطي هذاك الكادر وتحكم راجلها تكركرو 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 باش تخرجوا لبرا الدار. هي قد قريبه راح تكمل تخرج ويتقفل عليها الباب. ومن بعد واش نقول لكم، الحوايج بداو يتكسروا في الدار، les cadres بداو يطيحوا من الحيوط، الماعن بداو يقرقبوا وحدهم. هيا وتشوف هذيك المراة جاية ترابع هكذا مع الحيط، طلعت لها هكذا مع الحيط، تمشي على ربعه هذيك المراة هكذاك بظفارها ويديها طوال وعينيها ما كانش وسنيها ما كانش، طلعت هكذا مع الحيوط وجاتها في ال plafond الفوقه وتهبط لها. قلت لها وراكي ما ديت لي؟ قلت لها هذا وراجلي. قلت لها من نهار طاح الدم نتاعو على الكادر خلاص رجع ملكي. قلت لها واليوم انتي تموتي. تنوض هذيك المراة تزرب طلعت direct لهذاك الكادر الفوق، حكمته وش نقول لكم، كسر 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 كسر، هي هكاك تكسر فيه وتسمع في الصوت تاع هذيك الجنيه تزهق تزهق واحد الزهقه، الوذنين يطرطقوا بالدم، الكاروات بداو يتكسروا. وش نقول لكم، حكمت كسراتو وشعلت فيه النار وحرقاتو، ومن بعد زادت شعلت النار في هذيك الدار. المهم وش نقول لكم، من بعد هبطت تجري وهذيك الجنيه غير تزهق، تسمع فيها غير تزهق. هبطت تجري عند راجلها زعما مسكينه باش تركبوا في الطوموبيل، وهذيك الدار غير تحرق تحرق تحرق، شعلت فيها النار. زمان هذيك المراة مسكينه دورت راسها للطاقة نتاع المكتب هذاك وتشوف هذيك الجنيه قاعدة هكاك تتحرق وتعيط، وقلت لها تبالك تهنيتي مني؟ قلت لها ما زلتي ما تهنيتيش مني. قلت لها راكي راح تعاودي تتلاقيني، وقلت لها غير هذاك الراجل اللي راح نديه. زربت هزت راجلها وراحت بهذيك الطوموبيل. حكات الحكاية للناس بصح واحد لا بغى يامنها، قالوا لها غير الدار هذيك تحرقت بخلاص، الدار هذيك رجعت فحمه، رجعت مهجورة خلاص، تحرقت الكل. فاتوا ليام وجاو ليام، هيا واحد الولاد الصغار يشتوي يستكشفوا على الحكايات هذو تاع الجنون، ينوضوا يدخلوا لهذيك الدار لقاوها كل رماد، كلش تاعها محروق الداخل. هاي يحوسوا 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 حتى واحد فيهم لقى هذاك الكادر، كي يهزو لقى نصو محروق، بصح كي يهزو عجبو، بقى غير يتفرج فيه هذاك الطفل الصغير. هيا واش يدير؟ هزو وراح يروح هو وصحابو وداه معاه يروح هذاك الكادر. هيا في رايكم انتوما واش راح يزيد يصرى لهذا الطفل هذا؟ هيا انا تهردت عليه هذا الكادر وطفرت فيه. ايوا هذه هي الحكاية، ما تروحوش اي حاجة تلقاوها تهزوها وتديوها معكم للدار، على بالكمش واش في هذيك الحاجة. هيا هذه هي الحكاية نتاع اليوم. هيا وتصبحوا بخير وبسلامه بالعافية. شابه نزيد ندير لكم انايا بسلامه.